السلام البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. المهم اليوم جيت لكم Primark، كتعرفوا عاملين ال solde والحويجات فنين. غير نتوما كتعرفوا شنو تشريو وشنو تختاروا اللي كتناسبكم. اثمنه جد جد مناسبة عاملين في Primark، في المهم الجميع، Zara، في اي موضع، غير حاجة اللي تعجبكم واللي تناسبكم. كل واحد شنو كيعجبو، كاين اللي كيعجب له sport، كاين اللي كيعجب له هكا كلاسي، كل واحد شنو كيعجبو، ولكن واحد يشري اللي غادي يناسبو، اللي غادي يعجبو. وهنايا عاملين هكا الكبابات، جاكيطات هكا، كل واحد الثمن ديالو. هاد القميجات راه عملهم 15 اورو، طوالين البنات، فنين، وفيهم هكا حتى ال rose كما كتشوفوها، كانت 25 اورو عاملينها 15 اورو، فيها حتى الكحل ديالو. وفيهم هذوك السراول اللي كنت صورت لكم شحال هذه، فيهم هكا بحال فيستات طوالين، مشاو هذوك كاملين خداوهم البنات، بقاو غير جوج les tailles. فيهم هاد السراول كانوا كيمشيو معاهم هكا السراول ديالهم. المهم الاثمنه راه كنوري لكم، راه كنقرب لكم هكا الاثمنه. وفيهم السراور كلاسيك فنين، 10 اورو السراور، ولكن زوينين التوب ديالهم الصراحة غزال. انا ما لقيتش العبار ديالي، كان عجبني في الكحل، كنت باغية في الكحل ولكن ما لقيتش العبار. خداوهم بزاف البنات، كانوا 36 غير 38 اللي ما كانش وما خديتوش، ولكن اثمنه جد جد مناسبة. كاينين راه قلت لكم، اللبسه كتختاروها، حاجة بسيطة كتجي في اللبسه حتى كتلبسوها عاد كيبان لكم اللبسه. وهاد القميشه حتى هي فنه الصراحة، كاين اللي وريت لكم اللبسه، وكاين فيهم قميجه هكا قصيرة حتى هي عاملينها 10 اورو، فنه. وكاين هاد التريكوت، المهم كاين بزاف الكبابط، كاين القصار كاين الطوالين، عاملين فيهم ال solde الصراحة، حتى هادي عاملين فيها ال solde. انا كنبغي نوري لكم لان كان عامر بالناس كما كتشوفوا. المهم كنبغي نقرب لكم الاثمنه، عاملينها 20 اورو هاد الجاكيطه، زوينة الصراحة، فيها الباج فيها الكحل، وكاين هاد الزرق حتى هي، قميجه شوية طويلة. المهم كما كتشوفوا راه كنوريها لكم كيفاش جات الشكل ديالها، عاملينها 10 اورو. المهم كاين بزاف، راه ما كنبغيش نهز معايا هكا الناس. وكاين هاد الكبوط حتى هو عاملينه ال solde طويل وعاملينه 20 اورو، كان 42 اورو. المهم كما كتشوفوا 42 اورو عاملينه 20 اورو، زعما الثمن جد جد مناسب. وكاين هادو كتستغلوا الفرصة كتاخذوهم هكا، كانوا 19 اورو 13 اورو، فيهم الالوان، فيه الخضر فيه ال rose، فيه المذهب، عجبوني الصراحة فنين. كتستغلوا الفرصة كتاخذوهم في هاد الوقيته لان كيكونوا الثمن جد جد مناسب، وزعما نقصوا ليهم بزاف، 13 اورو، مزيانين الصراحة. شي وحدين نقصي لهم، شي وحدين ما نقصوش ليهم كاملين. وكاين هاد السبرتينات حتى هما غزالين 10 اورو، خداو منهم بزاف الناس. كاينين العبارات. المهم اللي غادي يسول على Primark، كاين ديال انتوربن اللي مشيت انا اللي في مير، وراه قلت لكم كل واحد كيمشي على جيبو. Primark عندها الحوايج مزيانين، كل واحد منين كيبغي يشري. وحتى Zara H&M، ولكن انا كيعجبوني اللبسات ديال Primark، كل مرة منين كناخذ. المهم انا حاجة اللي عجبتني من Primark ولا من Zara ولا من اي بلاصة كناخذ منها، ماشي ضروري تكون ماركة ولا شي حاجة. المهم وليدات يلبسوا وكل مرة كيبدلوا، ماشي كيبقاو في اللبسه وحده. وهادو حتى هما عجبوني الصراحة 13 اورو فنين. راه قلت لكم حتى حاجة حتى كتجربوها حتى كتلبسوها، واخا كتشوفوها هكا في الخضار ولا حتى كتلبس عاد كيبان لكم. وهذاك بوتيو 10 اورو. المهم اليوم قلت نهضر لكم ونشوف لكم هكا الاثمنه. كما كتعرفوا شحال هادي ما هضرت لكم في الفيديو، غير كنحطو صافي، غير الوقت اللي ما كنوصلش باش نحط لكم هكا فيديوهات ولا نهضر فيه. وقلت اليوم تشوفوا شنو كاين. بزاف الناس كيبغيو يشوفوا هكا Primark شنو عندهم هكا وشنو عاملين في ال solde. ماشي كلشي الناس كيشري، كيخرج هكا ديما يوميا. عاوتاني الوقت ما كيكونش، وقلت نصور لكم هادو عاملينهم حتى هما السيكان 7 اورو كما كتشوفوهم، فيهم هكا في ال gris ومذهب. وهادو شاشيات هكا كما كتشوفوا فيهم الالوان، الشيلان حتى هما 3 اورو، زعما الثمن جد مناسب. قلت لكم كلشي غادي يلبس في هاد بريمارك. وعاملين ال solde كل مرة راه كيبقاو يزيدوا في البيسات، راه ماشي هادشي اللي غتشوفوه صافي، راه كل مرة كيزيدوا هكا في ال solde، راه غير دابا يلاه بداو، وكل مرة كيحطوا هكا الحاجة وكيديروا كل مرة. خصكم تبقاو تمشيو وتشوفوا شنو كاين، راه كل مرة كيحطوا الجديد، ماشي هادشي وصافي اللي داروا فيه ال solde وصافي، راه كل مرة كيزيدوا هكا في ال solde. وهادو هكا البنيتات فنين ديال الشعر ديال هكا، المهم عاملين اورو هادو بحال ديال الدوش. المهم بزاف الحوايج اللي عاملينهم، كنقرب لكم هكا الاثمنه ولا تعطيهم هكا شي cadeau للبنيتات. وهادو عاود 2 اورو خديتهم هكا البنيتات، كانوا كيعملوا 3 اورو. المهم كتعرفوا وليدات ملي كيشوفوا هكا princesse ولا يشوفوا هكا البنات كيبغيو ياخذوهم. المهم كل واحد شنو كيبغي، شنو كيعجبلو، شنو ال style اللي كيعجبو هكا وصافي. المهم خليكم في la vidéo وغادي نوريكم شنو خديت من تماك. انا خديت غير بعض الحوايج اللي لقيت غادي نحتاجهم، ماشي كلشي بقى غير نشري نشوف عند الناس، لا هادي شرات لا هادي، كل واحد يشري اللي محتاجه اللي باغية. كما كتعرفوا اثمنه في كلشي تزاد، وحتى ال solde ما بقاوش كيعملوا بحال الاول. كان بلجيكا كانت معروفة ب les soldes ديالها في اي بلاصة، كانوا كيعملوا ال solde مزيان مزيان في الاول، ولكن دابا كما كتعرفوا ال solde ما بقاش بحال الاول كاع، وواحد يشري في الاستطاعات ديالو الثمن اللي متناسبو اللي غادي يلبسها، ماشي يشريها يحطها هكا على حساب الناس ولا على حساب شي واحد اخر. المهم يشري على حساب راسو، مقتنع بها، يلبسها ومحتاجها صافي، ماشي تضيع الفلوس وصافي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم صافي. المهم انا درت لكم فيديو، كاين بزاف الناس كيبغيو بحال الفيديوهات ديال بريمارك، الناس كيبغيو كنعمل لكم فيديوهات اخرين، ولكن الناس كيبغيو بزاف بريمارك واكسيو هي اللي كيعجبهم بزاف. المهم هاد القميجه حتى هي كتجي هكا طويلة كما كتشوفوها. المهم راه قلت لكم في التصوير ما كيعطيش حقه في اللبسه، حتى كتلبس الحاجة عاد كيبان لكم. هذه راه طويلة كما كتشوفوها، راه عاملينها 15 اورو، راه طويلة حتى الارض. راه كنبغي نوري لكم، ولكن التصوير ما كيعطيش حقه. المهم 10 اورو، عفوا ماشي 15، 10 اورو. وهاد فرده اللي كنت شريتها انا في الاول ب 16 اورو، دابا عاملينها 7 اورو. انا ما استنيتش ال solde، ولكن راه غير نص الثمن وعاملينها حتى كاينه فيها في الزرق وكاين فيها الالوان. المهم 7 اورو دابا اللي عاملينها، اللي مهتم بها. فنه غزاله الصراحة، لبستها ولكن زوينة الصراحة صافي. فيها في الكحل وفي الزرق، وفيها حتى في اللون بحال الزرق، وفيها الالوان هكا. المهم فيهم هكا كما كتشوفوهم. المهم كنتمنى يكون عجبكم la vidéo، وخليكم معايا في المشتريات. البنات غادي نوريكم هكا المشتريات. المهم حطيتهم هنايا. خديت هاد التريكو كما كتشوفوها. راه قلت لكم كاين الحوايج، غير نتوما كتختاروا شنو باغيين، شنو غادي تلبسوا واللي محتاجين ضروري، ماشي واحد يشري ويحط وصافي. المهم انا خديت هاد التريكو، عجبو لبنتي، كنت شاريه ليها، كنت وريتها لكم في الموف، ودابا في بارس، ودابا عجب ليها هاد اللون ونص الثمن. انا كنت خديتهم هذيك المرة 14 اورو، دابا عاملينهم غير 7 اورو كما كتشوفوا. المهم عجبها هكا. دابا هادو هما التريكوات اللي كيعجبوهم هكا البنيتات. المهم كتعرفوا البنيتات ملي كيكبروا كيعجبوهم هكا هاد style. وخديت هاد القميجه، المهم غنوريكم دغيا شنو خديت. المهم هاد القميجه انا عجبتني بزاف، في الاخر غير تكمشت ليا هكا في ال sac. المهم عندها اليدين وراه طويلة البنات. المهم كانت 16 اورو عامله 7 اورو، راه طويلة البنات كما كتشوفوا راه طويلة. المهم انا كنت محتاجاها خديتها، صافي. المهم قلت لكم حاجة اللي تحتاجوها، ماشي غير خذوا صافي باش يتحط في الدار وصافي ما يتلبس. علاش نضيعوا فيها الفلوس؟ انا خديت، كنت محتاجه انا هاد الصفر، كيعجبني هاد اللون وطويلة حتى هادي. المهم عاملينها حتى هي 7 اورو، كانت 16 اورو 7 اورو. وكتستغلوا الفرصة، حاجة ملي كينقصوا ليها راه كتاخذوها. والثوب ديالها فن البنات، راه رطاب كما كتشوفوا. المهم كنقرب لكم كيفاش داير الثوب ديالو. المهم 7 اورو كما كتشوفوها فنه، وكتجي هكا من الجناب هكا. المهم راه طويلة، المهم راه كنوري لكم راه طويلة. المهم وهذه شريت لهم هاد التيشيرت. المهم عامله 4 اورو، غنقصوا لها في الثمن بحال نص الثمن هكاك. المهم هكا البنيتات. المهم خديت غير اللي محتاجه، راه كاينين، راه وريت لكم في la vidéo. المهم الفيديو راه قسمته لكم لان جا ليا طويل، وحطيت لكم غير النص، من بعد نحط لكم النص. وكاين هاد التيشيرت حتى هو خديته غير ب 3 اورو. وخديت لها هذا، عندهم السيكان، ولكن واحد بنتي عجبها هذا وخديته ليها. هذا عامل حتى هو نص الثمن 7 اورو. وهاد التيشيرت المهم كتعرفوا البنيتات كيعجبوهم هكا تيشيرتات. المهم فيهم هكا، كان عامل 8 اورو، خديته ب 4 اورو. وخديت هذا حتى هو 3 اورو. المهم décoration هكا عامل 3 اورو صافي. وخديت هذا صافي.